الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. هذه المناسبة الغالية يطيب لي أن أرفع أسمى آيات التهاني والتبريكات ممزوجة بعبق الثناء وجزيل الشكر والامتنان لمقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز أيده الله، وسمو سيدي ولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان، وسمو سيدي أمير منطقة مكة المكرمة أميرنا المحبوب الأمير خالد الفيصل مستشار خادم الحرمين الشريفين، وإلى الشعب السعودي الكريم النبيل الأصيل، وإلى قومي وجماعة الروهنجية في كل مكان، وإلى جميع المسلمين في هذا العالم جعله الله عيداً ميموناً مباركاً ومن علينا فيه بالسعادة ودفع عنا البلاء واللأواء وصرف عنا كل سوء ومكروه. عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر كبيراً والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.